السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم الكبد والحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الحمى الروماتيزمية. الحمى الروماتيزمية ده بيصيب عادة الأولاد من سن 5 سنين ل 15 سنة. ممكن يجي في سن أكبر بس نادرا. بالنسبة لفترة الحضانة من حوالي أسبوع لشهر. فترة الحضانة من إيه؟ من التهاب الحلق. هي المشكلة بتيجي من التهابات الحلق من ميكروب معين اسمه ستريبتوكوكس بايوجينز. لما بيصيب الحلق أو بيعمل التهاب في اللوز أو حتى بيعمل حمى قرمزية، اللي هو الأطفال اللي بنلاقي جلدهم محمر وعندهم ارتفاع في درجة الحرارة، بيحصل لهم بقى دول لو ما خدوش العلاج الكافي فترة مناسبة، هم دول اللي بيحصل لهم الحمى الروماتيزمية. طبعا احنا عارفين العادة السيئة اللي موجودة، ان اول ما الطفل يتحسن بعد يومين او ثلاثة والحرارة تنزل كده بنوقف المضاد الحيوي. طبعا ده احنا اساسا بننبه ليه، وهو ده سبب مشكلة الحمى الروماتيزمية. طبعا في ظروف معينة بتحصل للاولاد دول علشان يجي لهم حمى روماتيزمية. مش اي حد بيجي له حمى روماتيزمية، ده بيبقى فيه استعداد جيني عند الولد دهوت. المرض ده غير معدي، يعني ما بينتقلش من طفل لطفل عن طريق عدوى، لا، ده هو في عنده استعداد مناعي جيني عند الولد دوت. وفي نفس الوقت احنا بنلاحظ ان الاولاد دول اللي هم عايشين في مناطق مزدحمه او قليله التهويه، وبيبقى عندهم عاده نقص في التغذيه، هم دول اللي معرضين اكتر للحمى الروماتيزميه. طيب، التشخيص بيبقى ازاي؟ التشخيص عن طريق اعراض نسميها اعراض اساسيه واعراض ثانويه. احنا اساسا لازم نتاكد الاول ان في ميكروب موجود في الحلق. يعني احنا بنعمل اختبار الانتي ستريبتولايسين او تتر، او بنعمل مزرعه من الحلق، ده اولا. وبنشوف بقى العلامات، اذا كانت العلامات الاساسيه واحد منها مع اتنين من العلامات الثانويه، ده بيشخص المرض. او علامتين من العلامات الاساسيه وعلامه من العلامات الثانويه. طب ايه هي موضوع العلامات الاساسيه والعلامات الثانويه ديت؟ العلامات الاساسيه هم حوالي 5 حاجات. اول حاجه احنا بنشوفها اللي هي التهابات المفاصل، ودي عاده بنسميها التهابات مفاصل، نسميها بتنتقل او مهاجره، يعني بتنتقل من مفصل لمفصل. طبعا بالذات المفاصل بتاعت الرجلين وخصوصا الركبه. الولد بيبقى مش عارف يمشي على رجليه، بيبقى فيه سخونيه، بيبقى فيه جسمه مكسر، الولد دوت المفصل بتاعه محمر. طبعا الولد ده اساسا لما بياخد اسبرين او بياخد كورتيكوسترويد بيتحسن. طيب، من ضمن العلامات التانية اللي هي التهابات القلب. طبعا التهابات الصمامات او الفشل القلبي، او سرعة ضربات القلب. طبعا كل الحاجات دي كلها بتؤدي الى ان احنا نبقى عارفين ان الولد ده عنده التهابات في القلب اللي احنا بنسميها كاردايتس. طيب، بالنسبة الحاجة الثالثة اللي هي التهابات الجلد. الأولاد دول بيبقى عندهم زي كلاكيع صغيرة، ودي بتبقى موجودة قرب المفاصل وهي مش مؤلمة. أو حاجة رابعة اللي هي أساسا طفح جلدي موجود على الجلد، خصوصا الجذع اللي هو البطن والصدر وكده، وده أساسا نسميه رسيمة مارجيناتا. الحاجة الخامسة اللي هي أساسا نسميها سيدنهام كوريا أو التهاب المخ، اللي احنا أساسا بيبقى الولد أساسا بيجيله زي تشنج لا إرادي في الراس أو الإيدين. طبعا دي نسميها العناصر الأساسية. أما إيه هي العناصر الثانوية؟ اللي هي ارتفاع في درجة الحرارة، أو ارتفاع في سرعة الترسيب، أو آلام في المفاصل، أو زيادة في عدد كرات الدم البيضاء، أو بيكون عنده التهاب سابق للحمى الروماتيزمية. طبعا زي ما قلنا إن العلاج الأساسي للحمى الروماتيزمية ده عبارة عن حقن بنسلين طويل المفعول
مع مسكنات زي الاسبرين او الكورتيكوسترويد. الوقاية الأساسية من المرض دوت زي ما اتفقنا بيئة صحية، تغذية جيدة، وفي نفس الوقت طبعا أساسا نبعد خالص عن موضوع العادة السيئة اللي هي أول ما الولد يتحسن نوقف المضاد الحيوي. دي غلط جدا جدا جدا، وهي دي اللي بتؤدي إلى موضوع الحمى الروماتيزمية. طبعا الأولاد دول اللي بيجي لهم مشاكل فيما بعد في القلب وكده، وبيحصل لهم ذبذبة أذينية والتهابات في الصمامات وضيق في الصمامات، كل دول بيخشوا في مشاكل، وساعات بنعمل لهم عمليات قلب مفتوح، ودول معرضين للوفيات. كل ده احنا ممكن نتلاشاه بان احنا نلتزم بالاجراءات الوقائيه اللي انا قلت عليها. انا بشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.